أنا لست أخشى الموت بل أخشى الذي بعد الممات وعسرة السؤلان. ماذا أقول إذا فقدت إرادتي وتكلمت بعدي يدي ولساني؟ ماذا وكل جوارحي تحكي بما صنعت ولست بعالم النسيان؟ أخشاك يا شمس النهار فكيف لا أخشى العذاب وحرقة النيران. أنا يا إلهي حائر فتولني ولا أنت تهدي حيرة الحيران. أنا إن عصيت فذا لشدة غفلتي فأنا الظلوم أنا المسيء الجاني. أنا إن عصيت فذا لأني ظالم والظلم صنع من يد الإنسان. لكنك الغفار فاغفر ما جنت نفسي على نفسي من العصيان. أشكو إليك ضآلتي ومذلتي فارفع وأصلح واهي البنيان. أدعوك في صمتي وفي نطقي وفي همسي بقلب دائم الخفقان. أدعوك فاقبل دعوتي وارفع بها شأني وكلي يا عظيم الشان. لك في الفؤاد مهابة ومحبة يا من بحبك يستضيء كياني. أنا يا إلهي عائد من وحدتي.